السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم في فيديو جديد ديال بونبون صوبتهم لولدي وعجبوه بزاف، وبغيت نشارك معكم الوصفة. ديروها لوليداتكم وعلاش لا حتى للكبار. وبسم الله على بركة الله نبداو الطريقة ديال التحضير. هنايا درت 240 مليلتر ديال عصير البرتقال و 200 غرام ديال السكر و 120 غرام ديال النشا ديال الذرة ورشه ديال الملح شوية، وتنخلطو كلشي، كنحركو الخليط مزيان، وعاد نردوه على نار تكون مهيله مع الاستمرارية في التحريك. وهنا درت قشور البرتقال كيعطي واحد النكهة زوينة في هاد les bonbons. صافي كنردوه على عافية تكون مهيله، كيبقى يعقد على هذا الشكل هذا. كنزيدو واحد ال morceau ديال الزبدة وتنخلطو كلشي. هنا الخليط ها هو بدا كيشد راسو وكيتعلك بحال هكا. صافي هنا جبت طاسه مستطيله، درت لها الورق ديال الطهي وغادي نكب فيها هذاك الخليط غير بشوية، وتيتقادوا الجوانب مزيان باش من نجي نقطع les bonbons يكونوا بشكل متساوي. صافي هنايا غادي نشد على البواطه وغادي نديرها في الثلاجة تشد راسها مزيان. صافي ها هي واجدة على هذا الشكل هذا، الخليط جا متماسك مزيان وشاد راسو، ما بقى لي الا نقطعهم. صافي هنايا انا درتهم في سنيده باش كيجيو بحال les bonbons تماما اللي كيكونوا جاهزين على برا. وها هما des bonbons واجدين صحيين لوليداتكم، وبالصحه والراحة، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.